يقدم لكم موقع دوار بلدنا النشرة الصباحية من قلب القلعة البيضاء. يستأنف فريق الزمالك بقيادة البلجيكي يانيك فريرا تدريبات الفريق بعد حصول اللاعبين على راحة لمدة 24 ساعة من المعسكر الحالي المقام في العاصمة الإدارية. سيخوض الفريق في مران اليوم تدريبات قوية في صالة الجيمنازيوم، ثم خوض البرنامج الخاص باللاعبين في المعسكر المغلق. ينضم آدم كايد إلى معسكر الزمالك في العاصمة الإدارية بعدما أعلن الأبيض ضم اللاعب بشكل رسمي في فترة الانتقالات الصيفية الحالية. ويعمل جون إدوارد على الوصول إلى اتفاق نهائي مع تيدي أوكو جناح لوزيرن السويسري وناديه لحسم كافة الأمور. وفي تطور آخر، يبحث جون إدوارد على عرض مناسب للتونسي أحمد الجفاني الذي يتسبب في أزمة، حيث لا يمكن قيد أوكو إلا بعد رحيل أحمد الجفاني عن الفريق. وخلال ساعات سيعلن الزمالك عن صفقة أحمد ربيع، حيث بلغ البنك الأهلي اللاعب بمغادرة معسكر فريقه المقام حاليا استعدادا لانتقاله إلى نادي الزمالك.